Donc, on a déjà préparé la pâte. C'est bon. La pâte ديالنا موجودة. جبتها من البارح au congé. J'ai laissé au frigérateur. Donc, la pâte ديالنا موجودة. On passe directement maintenant à la cuisson des éléments ديالنا. Premièrement, on commence par la sauce tomate. On va réaliser la sauce tomate. Après, on va ajouter la viande hachée pour obtenir ce qu'on appelle la sauce bolognaise. غادي ندير la sauce tomate. من بعد نزيد عليها ما كيشرب تعطينا une sauce bolognaise. زيد مادام حطها هنايا. C'est bon. Alors, on va ajouter donc l'assaisonnement ديالنا. Premièrement, presque 2 cuillères à soupe d'huile d'olive. 2 cuillères à soupe d'huile d'olive. Donc, thym, هكا مدام حكي بيديك. C'est bon. Concentré tomate. Concentré de tomate. هيا هنايا. تقريبا هنايا une petite boîte. Ça veut dire راه فيها هي 2 cuillères à soupe. Donc غادي نديرها كامل هنايا. C'est pour donner la coloration. C'est bon. Ensuite, عندنا هنايا du paprika presque avec معلقة. Pour la paprika, une bonne cuillère à soupe aussi. معلقة ديال الحريرة زيدها تما. De paprika, c'est pour lier et en même temps c'est pour donner la coloration. عندنا هنايا donc هكا على حسب المقدار du sel, du poivre, ail haché, donc ou bien râpé هكا حشيتو ما نعرفش غير يمكن هذيك ياك ولا تيجي بشوف كاينه في الدقيقه زين ها هي صافي دونك لاي برونش بيزير وبين لو ماغا سي بون هذا البرونش هذا غادي نلوحو ديريكتومون بحال هكا ايه هو بخير ما بغوتش تكون لحق في الدوري du thym, huile d'olive, sel, poivre, paprika, concentré tomate. C'est bon. Il ne reste qu'une seule chose. Les rois du persil haché. Du persil, à ne pas trop cuire, on laisse à la dernière minute. Le persil نخليوه نهاية المطعم. غادي نخليوه حتى النهاية. هذه c'est une sauce tomate industrie. En même temps c'est une sauce tomate pour les marchés. بالنسبة للصوص طوماط، الصوص طوماط اللي كتكون بريباراسيون دو باز ماشي هاد الطريقة هادي، كنخدموها بالميغو بوان، بصلة، مطيشة، وخيزو، بريباراسيون إيميدياتمون. إلا زدتيه في الحال الفرماج كيذوب ما كيبقاش يبان، كيولي سو فورم دو ويل. أون ليس يعني بريسك à sa refroidissement ou bien يكون تياد، عاد كنزيدوه باش يبقى ديما الفرماج عاطي الاخر ديالو، بحال الشكل ديال لا كريمه بو. إذا تيسخن الزبده كدوب. صافي مدام، يلا ويل دو طابل، ويل دو ليفون مدام، لي زيبينا. يعني دونك اون سول سيونس الا بغيت دير هذا غادي ياخذ يوم. صافي يعني الفو préparer d'avance les pâtes, vous savez les pâtes, من بعد نهار اخر عاد تقدر تصايب هادشي هذا. ولي باب باش ما قلتو ارتاحوا شتي تيجيو كيجيو زوينين. الا قصتيها بحال هكا بغيتي تسال اباري لي باب اندستري كتكون شي شويه قصها. حتى في العباضي ولا شي حاجه كتكون سي بون مدام. الوغ سخن غادي دير لي زيبينا. بور لي زيبينا اون دومي بوط، نص قبه ديال لي زيبينا هي اللي كتحاول دينيرفي لو نيرفور، يعني كنحيد داك العود حيت ولي زيبينا راه فيهم بليس دو كاليتي. يسو ماروك عندنا في المغرب 3، عندنا 3، عندنا وحده اللي عندها ورقه صغيره ياك، وعندنا وحده اللي عندها الورقه بحال هذه غير هي عندها داك النيرفور واحد ابيض كتكون مرقه، وحده اخرى اللي عندها ورقه صغيره كتكون خالصه هي كتقدر بالنور. صافي تمام. وهذه هي اللي غاليه فيهم. هذه كتكون في الخيرات ديالها
عندنا العنايه ما تكون في اسيا هذيك غاليه في الكونسير ما كتسمعش ولا فراتنا حيدناه ما كنقدرش نديرها سي لو جون دوف صوص مغني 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 ان ايغري على فان ايغري ما كيطيبش وكيعطي ما كنقدرش نحل نسبوطو الريحه ديال لو جون دوف Alors, la sauce tomate dielna, donc presque prêt. Alors, je vais dire, on va ajouter la viande hachée. C'est bon? On va ajouter la viande hachée. Voilà. Dernière étape, on va rectifier notre assaisonnement. Donc, on va faire écraser de la viande hachée. شوفوا اللون ديال لاصوص طوماط كي دايره الحامض سي بون إلا بغيتي تجيب الحار جيب الحار ماشي مشكل كيبقى الحار بوشوا هاكا شي عطيك شي حامضة الله يسلمك الوغ لاصوص بيشاميل كتبقى تختار عندك شي في الاول جايه تجيب بيضه طريه راه كترفوزا وكتبدا تختار هو هنايا ليمون دي ليزون اللي هو لو بور تاع ليمون دي ليزون مختار و لا فارين مختار اللي ما بيزون كيقولوا لا فارين با نحيد هذه مزيان Un kilo, 500 grammes de viande hachée. Les tomates, 1 kilo là. كيلو ديال المطيشه حيت هي 1 كيلو دو طوماط كتحل صافي. Alors, on va ajouter ce que je vais لكم. Il y a dedans اش عندنا هنايا huile de table, huile d'olive et les oignons à sec. صافي à sec. Feu doux. عافيه مهيله او مدام بلاتي Alors, on va ajouter les tomates. Regardez, 300 grammes de tomates mondées et épipinées. Ça veut dire on a éliminé la peau et on a éliminé les pépins. Quand c'est les tomates, mais quand vous les tomates épluchées, quand vous mondez les tomates. C'est bon, mondez les tomates. Alors, نزيدوهم هنايا. لقينا مطيشه غنزيدوها هنايا. ندوزو لاسيزونمون ديالنا اش غادي نحتاجو سيلو بلاي دونك لاي اشي رقيقه راكينا في لابونش راكينا في لابونشين à la dernière minute de cuisson on va ajouter paprika pour donner la coloration et pour absorber le maximum d'eau خليو تحمل حتى الاخر عاد غنزيدها علاش الا زدتها من ديال البصله ناشفه مطيشه ناشفه غادي تشوط غادي تسالنا نشوف دونك الملحه البزار المسائل كلشي مزيان هنايا
هنا نزيد الربيع ولا مازال؟ الوغ هادي غتمشي شويه تخسر طيب مزيان هادي سي بون صافي دير اوني بيزوان دان كوفير عطيني شي حاجه باش نحطيها باردون شوف هذا لا صغير très bien alors c'est bon alors هنايا on va ajouter un poignet de persil haché c'est bon ها هو اش قلنا على dernière minute علاش باش يعطينا دائما الريحه c'est un mélange entre persil et le coriandre حيدها مدام retirez deux feux s'il vous plaît pardon donc voilà notre sauce ça sent ها هي سي بون نخليوها بهذا الشكل هكا دابا اون باس على troisième ou bien على quatrième cuisson غادي نديرو الغوماغا علاش ما درناش التنسيمات من ديبار باش ما يتحطوش اني با لي بغولي دونك غادي ندير الغوماغا غادي ندير الثومه غادي ندوز ندير الملحه regardez on va ajouter وين هي مستمعين كنقراو القرآن مرحبا بكم alors on a ajouté du sel واش الرجالي رجلي ما جاش واش ديالكم واش الرجالي مع السي رجالي اول مره معاه يلا بديتو دوك مع السي رجالي alors on va ajouter du poivre صافي مزيانه مدام ايوا داكشي راه هذا كلشي كيدير الوغ نزيدو واحد شي شويه هنا ديال شويه ديال الزعتر غادي يكون حتى هو محكوك du thym oui donc on va faire l'huile à la plaque ولكن ما كتسيلش دانيا نزيدو الموس هذيك c'est bon alors نبداو في المونتاج pardon غادي نحطو ورقات اللونين لتحت وحده يلا سير مدام الله يستر عليك باش ما داك الجنيه باش ملي كيديكونجلاو كيجيو فاصيل كيجيو ساهل باش ناخدوهم لقيتيني فاطر هانتي شوف حطي داك الكادو اللي عافاك الله يعطيك الخير هذاك الكادو حطيه ليه الله يعطيك الخير شكون لك حلا مدام شكون لك حلا مدام شكون ما عرفتش اباش داك الخير ها هي كاين كراتان دو كريب راه مازال ما درناش سيتي الغسيل ها هي كراتان دو كريب غير نصايبوه كلشي غادي يمشي للدار يصايبوه كراتان دو كريب كيجي من داك الشيء يا سلام سي بون الوغ دونك الحاجه الاولى باش غادي نسبق غادي ندير فين كوش من هذا مدام غادي نعطيك اون لوش ها الوغ نعطيك لا لوش سي بون سمح لي خلط وهز يلا و عندنا واحد دي كويات تري بيان الوغ زيدها مدام زيد هنايا تري بيان Très bien. Alors, غادي ندير لا دوزيام كوش سي بون تبقى
واحده اخرى عاوتاني. شفت الورقات كي دايرين طلعوا مزيانين. Très bien. Alors, concassé tomate. ايوا هي كاينه في لي كراطاي بغيتي ديرها كتحيدها ماشي مشكل لا حرج. معك الله يرضي عليك ما نديروش نشوف بعدا مزيان قاعدة تاكل اسير. حتى الله يرضي عليك ولا تخلطوا مزيان صافي. سير مدام الله يرضي عليك. كاش اخرى عاوتاني C'est avec une tomate. سير Paprika. شو المشكل؟ لا صافي. Tu sais que ça veut dire ماشي مشكل. ما فيش مشكل. سي بون مدام الله لاصوص بونوز الله يستر عليك. تري بيان. روح الله يستر عليك. فوالا. غادي تدخل صوص بيشاميل. وعلاش درناها؟ جات طبقات مدام حسن. Très bien. Alors, خذي الزيت مدام بيديك طقطق ورشوه. فوالا. خفيف كلشي الله يرضي عليك. فوالا. خفيف. كله هذا كامل كامل كامل. فوالا. تري بيان. الوغ غادي ناخذ واحد شويه ديال الفرomage على الطبقه هذه. كاين اللي كيبغي يستعمل فيها حتى فرomage ساندويش صافي. دير طبقه اخرى مادام الله يسر عليك. ساندويش وما ندويش يا شيخ. ساندويش وما ندويش. ما ندويش. دابا ولدي الا بغيت شفت يقول لي مامي ساندويش وما ندويش. ساندويش وما ندويش كاينه دائما. الوغ غادي شي شويه من هذا غير شي شويه حاجه قليله باش نخليو باش نفينو من الفوق. سي بون. الوغ كما قلت لكم قبيله لاصوص بيشاميل تقدر تخلطها مع الاخر باش تعطيك اون صوص مغني. حنا غنديرو بطريقتنا اللوحانه باش تعطينا طبقه صافي. الوغ نسوبودري شي شويه الوسط هنايا. ولا بغيتي الفرomage روج يجيك محكوك مزيان دير في كونجيلاتور. حتى لي ستيك ديال لادن دابا تقطعوهم مقادين ديرهم في كونجيلاتور. سير مدام. هاد الطبقه اللي بقات اش بغا نحط هادشي كله. سير غير كلشي غادي دخل تما كلشي. لا زعما ما نخلي والو ما عزاش. لا صافي. إلا كان الخبز. تري بيان. فين الجهه ديالتي يا شوف باش نعمرها مزيان. ها هي انا علمها شوف. ها هي علمتها.
ولادي ها هو غنمشي معايا تري بيان. الوغ ديرنيي كوش دونك تبقى الاخرانيه. منال جبدنا لابلاك عافاك كلثوم، جبدنا لك لابلاك عافاك ديال لقيتيها هذيك. هزت لي واحد ناخذ ديال الشوكولا. الشوكولا نحس الجروب الثاني ياك بعدا فهمتوا عليا صح. هذه ماشي حنا اللي سيبنا. لا الجروب الثاني غير ماشي كلشي، غير شي وحدين. حديش انا اللي صيبتها. ها هو عطاك عاوتاني. منال لا ما باينياش. منال هاك قرفت لا جاك لا ما تخافش جوج لي جاز دابا هذوك. الوغ تبقى لاسيت. يلا قديها الفرomاج ما غاش نديرو حتى يطيب صافي، حتى يطيب عاد غادي ندير لو فرomاج. ندوزو البريباراسيون نسرح هذاك البلايصه اللي غادي تبقى ليا. سمعتي حاجه؟ نسرح هذا بلاتي تنسرح باش تبان لي البلايصه اللي نزيدو فيها. دابا يفتحوا عباره كاين نفس الحاجه زيدي مازال ها شنو درتي؟ تبارك الله عليك. سي بون مدام تري بيان. الشباب شوف اون كومونس ابيكي هاد الكراتان ديالنا. علاش؟ باش يتافوبريزا صافي صافي مدام. الله بعيد هنايا حرام هذا صافي راك عارف. سي بون. لا خليها لك هذا المساج. الفران ديال الدار فاش كدير لك الخدمه هذا لا، هذا ما فيه لا، هذا ما فيه لا لتحت لا الفوق لا والو، هذا فونتيلي هذا. شوف هذا واش فيه الماء. شباب الماء كما قلنا لكم ديك الحصه حاول يكون الكراتان ديالنا يكون ناشف. سي بون. الوغ ان فيلي دويل. الجهه الاخرى كدوز اكثر من هذه. هذا شي طريق ديال ما بقاش شي بليغ ياك. لا ما بقاش. دونك هذا راه اللي بغى يصور رياليزاسيون.